فريق استكشاف قدر يلاقي حطام سفينة إسبانية غارقة من 350 سنة قدام سواحل جزر البهاما. السفينة كان اسمها سيدة العجائب، وكانت محملة بكنوز من ذهب وجواهر وعملات معدنية اتجمعت كضرائب ملكية لملك إسبانيا وقتها. ومع الغرق الكنوز دي اختفت لحد ما ظهرت تاني مع أعمال التنقيب الأخيرة لاكتشاف شمل سلاسل ذهب طويلة وقلادات مرصعة بالزمرد وحاجات كانت تخص فرسان سانتياغو، وكمان أواني صينية ومقتنيات نادرة كلها هتتعرض في متحف جزر البهاما البحري الجديد اللي فتح أبوابه للزوار.